أنسى أبداً حجم الدمار ولا الشعور بأن الموت كان أحياناً على مسافة قريبة. لم نكن نرى بيوتنا، كنا نحمل الكاميرات ونتنقل عبر الحواجز العسكرية والطرق الوعرة. كنا نبيت في مستشفيات أو عند أناس لم نعرفهم، ورغم الخطر كنا نصر على مواصلة العمل. كان ذلك خلال عام 2002 حين تعرضت الضفة الغربية لاجتياح لم تعهده منذ احتلال عام 67. في اللحظات الصعبة تغلبت على الخوف، فقد اخترت الصحافة كي أكون قريبة من الإنسان. ليس سهلاً ربما أن أغير الواقع، لكنني على الأقل كنت قادرة على إيصال ذلك الصوت إلى العالم. أنا شيرين أبو عاقلة. شيرين أبو عاقلة لن تخف الاحتلال يوما، لكن الاحتلال كان دائما يخشاها، فهي صوت فلسطين في أذان العالم وعين الجزيرة على وحشية الاحتلال في القدس وفي فلسطين. وداعا شيرين، ملامح وجهك الفلسطيني الحر الحزين ستبقى موصلة لنا، تشير دائما إلى الحرية والحقيقة والحرية للقدس. كتب الزميل الأستاذ أيمن جاب الله: دماء على أعين الكاميرا، ما كان لابنة القدس أن تفارق الدنيا في غير الميدان الذي ربت ترابه، بسنوات عمر أنفقته تكافح الزيف وتوثق الحقيقة. إن اغتيال شيرين لن يقتل الحقيقة بل سيروي زيتونها. نقدم هذه الحلقة المعدة عن حادثة كبيرة مؤلمة للأسبوع. إن شيرين توفيت متأثرة بإصابات خطيرة تعرضت لها في منطقة الرأس خلال تغطيتها اقتحام قوات إسرائيلية لمخيم جنين صباح الأربعاء الماضي. فهناك شيرين قد قتلت برصاص الجيش الإسرائيلي في نفس الوقت. وأما حياتها فهي ولدت في يناير عام 1971 في القدس، وتخرجت من مدرسة راهبات الوردية في بيت حنينة في مدينة القدس، وتحمل الجنسية الأمريكية. درست في البداية الهندسة المعمارية في جامعة العلوم والتكنولوجيا بالأردن، ثم اتجهت بعد ذلك إلى الدراسة الصحفية، حيث حصلت على بكالوريوس في الصحافة والإعلام من جامعة اليرموك الأردنية، وكان تخصصها في الصحافة المكتوبة. وعادت أبو عاقلة بعد تخرجها إلى الأراضي الفلسطينية، وعملت في عدة هيئات إعلامية، من بينها إذاعة صوت فلسطين وقناة عمان الفضائية. ثم انتقلت في عام 1997 إلى العمل بقناة الجزيرة الفضائية بعد عام من انطلاقها، حيث كانت من الرعيل الأول لمراسليها الميدانيين. قامت أبو عاقلة بتغطية الكثير من فصول النزاع الإسرائيلي الفلسطيني في الأراضي المحتلة على مدى ربع قرن. وفي حديث سابق لشبكة الجزيرة قالت أبو عاقلة إن السلطات الإسرائيلية دائما ما كانت تتهمها بتصوير مناطق أمنية، وأضافت أنها كانت تشعر باستمرار بأنها مستهدفة، وأنها في مواجهة قوات الجيش الإسرائيلي والمستوطنين المسلحين. قامت أبو عاقلة بتغطية أحداث الانتفاضة الفلسطينية التي بدأت في عام 2000، والاجتياح الإسرائيلي لمخيم جنين وطول كرم عام 2002، والغارات والعمليات العسكرية الإسرائيلية المختلفة التي تعرض لها قطاع غزة. كانت أبو عاقلة أول صحفية عربية يسمح لها بدخول السجن عسقلان في عام 2005 من الميلاد، حيث قابلت الأسرى الفلسطينيين الذين أصدرت محاكم إسرائيلية أحكاما طويلة بالسجن في حقهم. وروت أبو عاقلة أن من أكثر اللحظات التي أثرت فيها هي زيارة السجن والاطلاع على أوضاع أسرى فلسطينيين بعضهم قضى ما يربو على 20 عاما خلف القضبان.
بعد تحسن العلاقات القطرية المصرية والسماح لقناة الجزيرة بالعودة إلى القاهرة، اختارت قناة الجزيرة أبو عاقلة لتكون أول من يفتتح بثها المباشر من هناك في يوليو. وفي فيديو ترويجي بثته الجزيرة في أكتوبر بمناسبة الاحتفال بذكرى تأسيسها 25، قالت أبو عاقلة: اخترت الصحافة كي أكون قريبة من الإنسان، ليس سهلا ربما أن أغير الواقع، لكنني على الأقل كنت قادرا على إيصال ذلك الصوت إلى العالم. وقال في قصيدة جديدة رث الشاعر المصري سلطان إبراهيم الزميلة شيرين أبو عاقلة مراسلة قناة الجزيرة في الأراضي المحتلة، وكتب إبراهيم في قصيدته التي جاءت بعنوان البنت الأصيلة: بكى الزيتون وارتفع الأنين، وفاض الطمع واستحرت الشجون، على شيرين تنتحب الروابي، ونوح الطير ترجعه الغصون. وداعا نبضها المسكون عشقا، لأرض القدس يغمرها الحنين، وداعا صوتها المملوء صدقا، ينافح عن قضيتها يبين، يجلي الحق يكشف عن مآس، ونيران يؤججها الخؤون. هنا الأقصى، هنا حيفا ويافا، وجرح العرب تنكأه السنون. هنا البنت الأصيلة لا تبالي بتهديد العدا أن تكون، تضفر من مواجعها حكاية، وترسلها فيهتز السكون. وتنقل عن وجيب الأم صبرا، يربي غرس نبتته اليقين، وتحكي عن شهيد للبرايا، وتحمل بعض ما كتب السجين. تجوب ربوعها شرقا وغربا، على شطآنها ترسو السفين، ويملأ بدرها الآفاق نورا، وتكبرها الحنايا والعيون. هناك يضج بالشكوى عدو، ويذكي غيظه الحقد الدفين، فتنطلق الرصاصة صوب صدر، فتمتزج الأماني والمنون. هنا أضحت حكايتها نشيدا، ويصدح باسمها الوطن الحزين. والشاعر سلطان إبراهيم هو عضو اتحاد كتاب مصر، وعضو رابطة الأدب الإسلامي العالمية، وعضو مجلس إدارة ملتقى السرد العربي، ونشرت له عدة إصدارات منها صدى الأنين، ديوان الشعر عام 2015، والضفاف الألم ديوان الشعر عام 2016. أشكركم شكرا جزيلا مشاهدينا الكرام لمتابعة القناة. إلى اللقاء.